عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو الثاني اللي دائما على جهاز داربوكس فيكس اورانج. كنشكركم على التفاعل ديالكم معنا في الفيديو الاولاني، وصراحه فرحت بزاف فاش شفت بزاف الناس استافدوا وحاولوا انهم يصلحوا الدي بي ديال الروتر ديالهم. فرحت صراحه حيت انا كنت كنعاني وكنت كنحس بدوك الناس اللي كيعانيو داك المعاناه ديال الدي بي كتلعب لك ما بين 0.40 0.50 حتى الاميغا. راه عيب والله الا عيب. المهم فرحت الناس استافدوا، واللي خلاني باش نرفع هذا الفيديو الثاني هذا هو كاينين عديد ديال الاشخاص كيسولوني في التعاليق حق راه ما قدرناش نانستاليو ديك لابليكاسيون اللي حطيتي لنا في الديسكريبسيون. شي واحد تيقول لي ما لقيتهاش ما عرفتش، وفي حين عديد ديال الناس كيحطوا لنا كلمات شكر ولي جيم. كنشكركم من هذا المنبر هذا صراحه باش تفاعلتوا معنا. هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد لابليكاسيون جديده اللي هي هذه، كاينه في بلاي ستور، كاينه في اب ستور. الناس الايفون غتستافدوا من هذه الابليكاسيون هذه حيت كاينه في اب ستور. المهم الاخوان دابا غادي ندوزو الشرح. كما العاده خص الفيديو يكون قصير بما ان الكونيكسيون مع هذا الحجر الصحي ثقيله بزاف، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو يكون طويل. غادي ندوزو للشرح اللي ان شاء الله غادي نشرح لكم مزيان هاد الابليكاسيون هادي، كيفاش تيشارجيوها وكيفاش تطبقوا عليها الاعدادات راه ساهلين. هاد المره غادي تحتاجوا فقط البين، ماشي البين، المود باس ديال الروتر ديالكم، ماشي مود باس د الواي فاي، سينو المود باس ديال هذا. انا نقرب لكم هذه باش تشوفوه تعرفوا فين كاين. كتكون واحد التكيه هنا راه فيها باسورد. باسورد غاديش دير واي فاي باسورد، كاين واي فاي باسورد ديال الواي فاي، الباسورد ديال الواي فاي، مود باس ديال الواي فاي، وانتم غتحتاجوا غير باسورد. الباسورد اللي هو المود باس ديال الروتر ديالكم اللي كيجي ادمين، وداك المود باس اللي عندكم هنايا بطبيعه الحال. المهم ندوزو دابا الشرح ما نطولش الفيديو، يلا. المهم الاخوان الابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليها هي هذه ديال هواوي هي لينك. الابليكاسيون موجوده كما قلت لكم في بلاي ستور وفي اب ستور. ندخلوا الابليكاسيون. اول حاجه غادي نقول لكم كيفاش غتانستاليو الابليكاسيون، كيفاش غتدخلوا ليها. دابا انا راه انستاليتها ودخلت ليها. انا ما كاين ماشي مشكل عادي نعاود نانستالي الابليكاسيون باش نوريكم كيفاش تدخلوا. كنعاود ندخلوا للبلاي ستور. بالنسبه للناس اللي عندهم اندرويد كيجي هنايا يكتب هواوي، فقط كتب هي هواوي اطلع لك هي الاولى، هي هذه هواوي هي لينك. انستالي كتانستالي الابليكاسيون ديالك. دابا باش نوريكم كيفاش غتدخلوا داك الباسورد اللي هضرت لكم عليه اللي هو ديال الروتر اللي ماشي ديال الواي فاي. المهم هي الابليكاسيون تيليشارجات. دابا غادي ندخلوا ليها. اون فوا كتدخلوا لابليكاسيون كيعطيكم هذا الميساج هذا سويفون اكسبتي. كدوز على الشكل هذا، كتعاود دوز، كدير ديماري اوتوريزي. مزيان. دابا لابليكاسيون تعرفت على الواي فاي، جبدت لي شحال من جيجا استعملت. غادي نجي وغادي نبركو على كونيكسيون. هنا غادي ندخل داك الباسورد اللي قلت لكم اللي هو ديال الروتر اللي ماشي ديال الواي فاي. انا راه بدلته ودرت ليه باسورد ساهل. المهم ساهل باش نعقل عليه حيت الاخر شويه فيه ماجيسكيل مينيسكيل داكشي شويه معقد. المهم دخلت المود باس ديالي اوكي، وغادي ندير كونيكسيون. دابا كما كتشوفوا تعرف لي على الاجهزه اللي متصله بنفس الواي فاي ديالي اللي هو التليفون اللي مكونيكتي به دابا هواوي، تلفازه وايفون. المهم دابا صافي وصلنا للاعدادات اللي خصنا ندخلو. كنجيو لهذه ها هي ديال الريغلاج، كنجيو للغيزو. جينا الغيزو كنجيو APN كيطلع لكم نتوما، يطلع لكم غير هاد اورانج انترنت تي دي دي و اوتو. هذه اورانج راه انا اللي دخلتها. المهم غادي نجيو هنايا غادي نجيو هنا نديرو نوفو. هنا غادي ندخل المعلومات
هاد المعلومات تحاولوا تدخلوهم كيما غادي نقولهم لكم. الا مشى شي واحد تيغلط في هاد المعلومات هادو راه ما غاديش تخدم ليه الكونيكسيون، خاصو ضروري يدخل المعلومات كما هي ما يغلطش. المهم غادي نديرو او ماجيسكيل والباقي مينوسكيل، اورانج بحال هكا، راه او ماجيسكيل والباقي مينوسكيل. الخطوه الثانيه هي داتا، كلشي مينوسكيل، كلشي حروف صغيره، بوان داتا بوان اورانج بوان ام ا. هنايا كنكتبو كلشي ماجيسكيل، كلشي ماجيسكيل، كلشي بحروف كبيره. هي ميدي اللي هي ميدي واب، ميدي واب بحال هكا غتكتبها هنايا في، هي ميدي واب، وغتعاود تكتبها هنايا في المود باس نفسها، كلشي ماجيسكيل كلشي حروف كبيره، ميدي واب. انا افيشيها كاع باش تعرفوا واش درتيها مزيان. المهم هي هذيك ميدي واب، ميدي واب صافي كما كتشوفوا هنايا اورانج داتا بوان اورانج بوان ميدي واب. المهم دخلنا الاعدادات ديالنا كما قلنا لكم اورانج داتا بوان اورانج بوان ميدي واب. المهم دخلنا الاعدادات ديالنا، خاصكم تدخلوهم بحال ما هكا. اورانج راه او ماجيسكيل، باقي مينوسكيل، او كبيره وشي الاخر صغير، داتا بوان اورانج بوان كلشي مينوسكيل، ميدي واب كلشي ماجيسكيل. في المود باس عاوتاني كتعاودها ميدي واب كلشي ماجيسكيل. غنديروا عليها اوكي مزيان. اون فوا كدير عليها اوكي كتجي هنايا كتعطيك كونيكتي. اون فوا كتعطيك كونيكتي صافي درتي كلشي، غتخرج غتعاود تمشي تيستي الويفي ديالك على حساب هاد لابليكاسيون هادي. راح تشير لكم هنايا سبيد تيست معروفه راه غنيه على التعريف، كندخلوا ليها. المهم غادي نديرو جو نشوفوا شحال عندنا في التيست. كما كتشوفوا على عين راه مزيان. هاد الايام هاد الحاجه راه الدي بي واخا كدير ديك الابي ان كيطيحوا لك ما بين 8 9 بعد خطرات حتى ل 10. المهم 8 راه مزيان كما كتشوفوا 8 26. المهم 8 ميغا راه مزيانه، نخدموا بها مخيرين. انا راه كنخدم بها اي بي تي في فول اتش دي، راه كتخدم ليا مزيان مخيره صراحه ما كتقطعش. و كونيكتي بها هاد تيست الاجهزه كيخدم مزيان صراحه. المهم خوتي هنا كنتهي الفيديو ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، و راه الطريقه مضمونه 100%. كنطلب منكم حاجه وحده، هو ديروا لي جيم الفيديو وحطوا لي واحد كومونتير كلمه شكر تكفي بارك عليا. والى عجبكم المحتوى ديروا لنا سبسكرايب، فعلوا جرس الجرس، باقي فيديوهات جداد ان شاء الله، وموعدنا في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنتمنى تفاعلوا لنا في هذا الفيديو هذا، وبارطاجيو الفكره وبارطاجيو الطريقه مع صحابكم باش كلشي يستافد لو ماكسيموم، ما تبقاش خلاص ديك 240 درهم هكاك. يلا السلام عليكم، نعاونكم.